السلام عليكم، مرحبا بالناس الكل. فيديو جديد على قناة المعلم للصيانة. اليوم عندنا الفيلبروكان هذا فيه مشكلة كبيرة. هذا بدلنا له بيال برشا مرات، أكثر من 4 مرات بدلنا له بيال، ولا يخوف ينجم معناها يعواج. عندنا الباق هذه ما عادش تدخل فورسي كما يجب، معناها ولا الفيلبروكان هذا يخوف، ينجم يتحرك ينجم يعواج. في الحالة هذيا شنو نعملو؟ نعملو له ضربة بالماناديسك من هنا، نحفروه شوية. عملوا لنا لايك قوي للفيديو، اللي مازال ما عملش لايك يعمل لايك تو، خلينا نوصلوا 10,000 لايك. هاو كاسيه حفرناه، عملنا له خط. الغرقة متاعو بريسك 1 مليمتر. باهي بعد ما حفرناه الخط هذا شنو باش نعملوا له؟ نعبوه بالصودير، نعملوا له بونتا صودير من هنا وبونتا صودير من الشيره الاخرى، باش نلصقوها الباك في الفيلبروكان. كما تشوفوا هاكا سايي صوديناه. الفيلبروكان هذا بدلوا له بياله برشا مرات، اكثر من 4 مرات. هذا اخر مره، من هكا ما عادش نجمو نبدلوا له بيال. المره الجايه بدل الفيلبروكان كامل. على الاقل نجمو نخدمو به تويكا باش ما يعوجناش ما يترخفش. تويكا نعملوا له ضربه بالمالاديسك، نستويو وكل البونتا الصودير معناها خلت استوى. هاو كاستويناها سايي. على هذاك من الاول حفرناها بالمالاديسك باش من بعد كي نستويوها معناها ما يتنحناش الصودير، ما يتقلعش، يبقى فك الغرقة هذيك باش تبقى الباق شادة، معناها تبقى لاصقة. نعملوا له زوز بونتات صودير منا ومنا. المرة الجاية نبدلوا فيلبروكان كامل. هذايا معناها الفيلبروكان كي نبدلوا له برشا مرات بيال يترخف يولي يخوف، ينجم معناها تفرس عليه باش تكبس لومبراياج ولا باش تكبس الفولون موتور، ينجم يعواج. باش نحيو الشك نعملوا له زوز بونتات صودير كيما هكايا، وجو أحلى جو، معناه نحيو الشك جملة واحدة. أنا مستغرب يا أصدقاء، لماذا لا تضعون الإعجابات في قناة المعلم للصيانة؟ الضغط على زر الإعجاب ليس متعبا، إذا اضغط على زر الإعجاب الآن. نريد الوصول إلى 10,000 إعجاب، ولا تنسى الاشتراك في القناة وتفعيل الجرس ليصلك الجديد دائما. كما قاعدين تراو عنا بياسات متاع سونتروا، عنا رولمونات، باراويل، جوانات، برشا حاجات. اليوم باش نوضحوا بعض المسائل فيما يخص تجميع محرك السونتروا. عنا هذوما كارترات متاع سونتروا، هذوما كارترات اللي عملنا لهم موديفيكاسيون. اللي ما تفرجش في الموديفي متاع الكارترات تلقاوه في الوصف، معني عملنا برشا موديفي للكارترات، للسيلندر، للبيستون. اللي ما تفرجش كيف مع الفيديوهات الكل تلقاوهم هذوما. هذا الكارتير معناها اللي عملنا له موديفيكاسيون كما تشوفوا، وسعنا له في مداخل الهواء. هذوما رولمونات اسكايف دوريجين، حاجه باهيه. ماذا بينا هذوما نركبوهم في البلوك من داخل في البروكان. الردوبان من الرولمونات المجدوريجين، رولمون وسط البلوك لازم ناخذوا حاجه باهيه خاطر يتحل عليهم موتور كامل كما تشوفوا. مش كل يوم مش نبقى نحل في الموتور. الردوبان زاد الاسكايف هذوما فيهم الاوريجينال وفيهم المقلد. كان تحبوا كتبونا في الكومنتات، نهبط لكم فيديو نشرح فيه الفرق ما بين الاسكايف الاوريجينال والاسكايف المقلد. هذايا رولمون 6204، هذايا 6203. هذا ريفيرونس تاع رولمونات في البروكان سونتروا، تبدا كعبه كبيره وكعبه صغيره. الاسكايف هذوما من احسن ماركات في الرولمونات، مادين ايطاليانيه. معناها حالة الموتور ماذا بيك ركب حاجه باهيه، تركب مره واحده وتنسى، مش كل يوم باش تبقى تحل في الموتور. مثلا عندنا هذايا كعبه مجدوريجيك، هذايا ماركه رخيصه متاع 4000 فرنك. ننصحكم حاجه، الرولمونات الشنوة الرخاص هذوما معناها ما ركبوش منهم جملة، خاصة وسط البلوك. موتور معناها يدور 10,000 دورة في الدقيقة. هذا كان تركبوا ما يفوتك الجمعة، موتور تولي تشكشك بكلها. هو في العجلة نركبوا فيهم في العجل وما نجحوش.
ما بالك باش تركبهم في البلوك. باهي اللي يحب يزيد يعرف اكثر حاجات على الرولمونات، انا ديجا هبطت فيديو تلقاوه في الوصف، شرحت فيه كل ما يخص الرولمونات، القياسات متاع الرولمون، كيفاه نطلعوا ريفيرونس، كيف يبدا ريفيرونس مفسوخ والا رولمون تكسر. بالنسبه للباراويلات هذوما احسن زوز انواع في الباراويل. بالنسبه لهذا دوريجين، هذا بيجو دوريجين معناها صنعته شركه البيجو، قبل كان امبالاج ازرق بدلوه ولا امبالاج ابيض. عنا هذوما زاد باهين برشا، ماركة هذيا تحفونة موتوبيس ناجحين برشا. الموتوبيس هذوما فرانسيس مادام فرانس، هذوما احسن زوز انواع، ركب وما تخاف من شيء. بالنسبة للانواع الاخرى زيموتا ورمزي واحد سايب عليك منهم، يا ركب حاجة باهية. عنا الاوريجينال هذا الموتوبيس يعني ركب حاجة باهية وانس باهي. تويك اللي ما عملش لايك يعمل لايك، علاش؟ باش نوصلوا 10,000 لايك. علاش؟ كي نوصلوا 10,000 لايك باش نهبط فيديو تجميع محرك سنتروال معدل باش نركبوه الموتور هذا ونعملوا به دورة ونشوفوا الماكس سبيد نتاعو. على هذاك اللي ما عملش لايك يعمل لايك، ابوني لشين يوتيوب، فعل الجرس وبارتاجي الفيديو. والى اللقاء، فيديونا اليوم سيء، نتقابلوا في فيديو جديد. الى اللقاء، كان معكم المعلم